تفضل، ايش بدك؟ شكلك ما عرفتني؟ لا والله ما عرفتك بلا صغرى. لك انا جني. بابا بابا، في جني جني. لك يا ابني، منين بده يجي الجني؟ الجني دق علي الباب وفات لجوا وشفته بعيني دخل على البيت. لك يا ابني، الجني ما بينشاف، انت شلون شفته؟ لك يا بابا، عمالك دق علي الباب وفات على البيت، ليش ما عم تصدقني؟ لك يا ابني، يا روحي، يا قلبي، لك يا حمار، الجني ما بنشاف، انت في شي بمخك؟ عجب، انا بتخيل يمكن. مثل ما قال ابوي، اكيد انا عم بتخيل. لك انت ما فيك ذوق؟ لا. لك ما فيك احساس؟ كلا. لك ما فيك ضمير؟ يب. لك حاجة تخوف هالولاد، لك حل عنهم. هذا مصدر رزقي، عجبك عجبك، ما عجبك اطلع من البيت. ايه تعال هون،